المغرب كونغو، الكونغو. كونغو. دي كونغو الديمقراطية على بالي. شكون؟ يلعبوا مع والو، نسيبورتي والو، والله العظيم. ايوا قال لك السمطه دواره، كانوا كيشجعوا الكونغو ضد المغرب، دابا جا الدور ديال المغرب، غادي نشجعوا الكونغو ضد الكراغله. الكونغو خاوه خاوه والاخرين ما كاين غير العداوه. يلا نبداو الفيديو ديالنا ونكتشفوا اشنو واقع. خوتي المغاربه، بغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل لاكبر عدد ديال الناس. بغيت غير نوصل واحد المعلومة بخصوص الماتش ديال الجزائر والكونغو الديمقراطيه. اللي بغيتكم تعرفوه واللي بغيتكم ديروه هي انكم تشجعوا الكونغو الديمقراطيه، وانا غادي نقول لكم علاش. اول حاجه، الكونغو وقفت معنا في القضية ديال الوحدة الترابيه. ثاني حاجه، الكونغو الديمقراطية من اوائل الدول الافريقية اللي فتحت قنصليه ديالها في العيون، زائد انهم بلد صديق، ومن واجبنا وما خصناش ننكروا الخير ديال هاد البلاد، وما نشجعوش واحد البلاد اللي كانت العدو الاول ديالنا باقا ومازال كيديروا التشويش حتى وهما في بلادنا. 1 2 3، viva الكونغو الديمقراطيه، ولا عزاء للحاقدين. المغرب كونغو، الكونغو. كونغو. دي كونغو الديمقراطية على بالي. شكون؟ يلعبوا مع والو، نسيبورتي والو، والله العظيم. يلا المغرب كونغو، الكونغو. كونغو. دي كونغو الديمقراطية على بالي. شكون؟ يلعبوا مع والو، نسيبورتي والو. سمع خونا الكرغولي الحاقد، سمع قال لك يلعبوا مع والو نسيبورتي والو، وحنا غادي نشوفوكم ان شاء الله شنو غديروا. غادي تشدكم الكونغو، غادي توريكم الوالو، غادي تخرجوا والو. والله العظيم. حملة جماهيرية الإخوان باش كاملين نشجعوا الكونغو الديمقراطية، كاملين غادي نشجعوا الكونغو الديمقراطية، واللي ما بغانا يموت يخبش. كلنا كونغو الديمقراطية. الجزائريين ربحوا السودان في ذاك الماتش، قال لك هما اللي غيديو الكاس. مني كنسمعهم اخويا مع الصباح كنرجع ننعس، كتجيني القشعريره بلا ما تهضر ليا عليه. خونا قال لك كتجي القشعريره لا دويتي ليه على الكراغله، كيعيفوه مسكين، كيسمعهم كيرجع ينعس. المغرب كونغو، الكونغو. كونغو. دي كونغو الديمقراطية على بالي. شكون؟ يلعبوا مع والو، نسيبورتي والو. في الاعلام ديالكم ماشي نقولوا واحد داير تيك توك راه يدير الفتنه، ولا واحد راكب على الموجه، ولا واحد راه باغي بالعاني يخلق البلبلة. الاعلام ديالكم من بكري قال لك تلعب مع والو شجع والو، وكونغو كنت تشجع كونغو، درك نشوفوك واش غادي تشجع كونغو ولا لا. ايوا انا من هذا المنبر مع الكونغو قلبا وقالبا، وديما كونغو من الرباط حتى لكينشاسا، واللي ما عجبوش الحال يضرب راسو مع الحيط. اما كاين لا فقاس لا ملوي لا اتاي لا كسكسو لا حتى شي لعبه. والمدلولين والمدلولات، شفت غير نط الحملة في مواقع التواصل الاجتماعي وانتم تغبروا، دخلتوا الى جحوركم، خير فيكم كمدها وسكت. وكي جاكم الماتش ديال المغرب شفتوا شي رايه ديال الجزائر مرفوعة تما، شفتوا شي جزائرية داخلين كيشجعوا، هي تركت المدلولين والمدلولات. الله يغبر لكم الشقف، هبن هبو صبن صبا، بنادم كدير لكم لا انتم مطيحين براسكم. سحابت لك انت زعما انت هو محور الكون، لا انت وما لا داك دي جي رضا حتى هو اللي كيسحاب راسو راه هو اللي غادي يكون وزير ديال السلام بين المغرب والجزائر. قضية المغرب والجزائر ما عمرها غتحل، تتحل سياسيا حتى التبون وعسكر ديال الكابرانات يجمعوا راسهم، والاعلام الجزائري يدخل سوق راسو، يولي اعلام محايد كما كنشوفوا الاعلام في تونس واعلام في الدول العربية اللي كتكلم على هذه البطولة بكل شفافية ومصداقيه، ماشي اللي كيمشي يتصور حدا الطوار والزبل كما خلاها واحد الكرغولي قال له المراركه ادخلهم غير بخوا خاو وراك تما كول وشرب وعيش. وراكم شفتوا الفيديوهات ديالهم يصوروا غير في الاكل الشعبي ويدوروا غير في الاحياء الشعبية وهز الكاميرا لعل وعسى شي مغربي يقول لهم مرحبا بكم باش يوكلهم. اما الناس الواعرين راه كتخسر الفلوس في les hôtels وفي les restaurants classe وكدير tourisme كما المؤثرين تبارك الله ديال الدولة السعوديه، هذاك خالد العليان والاخ كاريزما والى اخره، اللي عطاو صوره زوينة على المغرب وبينوا المناطق السياحية للمملكة المغربيه، ماشي الماكلة تاع الاسواق الشعبية ويدور لي غير في الطريطوارات وفي الدروبه، لعل وعسى شي واحد يقول له مرحبا. ها اللي كيتسناكم الكراغله نهار الثلاث، غيطلقوا لكم غير هذا في ال terrain، غيرفس كاع اللعابه ديال الجزائر. Good luck يا با كونغو كونغو، good luck. Please كونغو كونغو كونغو، good luck كونغو كونغو، good luck، good luck كونغو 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 كونغو، good luck. هادشي اللي غيطرا نهار الكونغو غادا تضرب الجزائر ب3، غيخرج المغرب غيحتفل مع الجمهور الكونغولي. تفرجوا ليا. هادشي اللي كان عندنا في هاد الفيديو الخوت. الخلاصة القول، كلنا كونغو، ان شاء الله غادي نشجعوا منتخب الكونغو الشقيق، وكنتمنى ان شاء الله يربحوا المنتخب الكرغولي بشي نتيجة اللي تكون كبيرة ومشرفة للكرة الوطنية المغربية والكونغولية. ان شاء الله كنتمنى شي 3-0. خليو لي الاراء ديالكم في التعاليق، اش بان لكم في هذا ال plan ديال تشجيع خوتنا الكونغوليين، واش انت مع ولا ضد؟ وخلي لنا ايضا التوقع ديالك المباراة بشحال غادا تسالي. ما تنساوش تابوناو في القناة، شي like خفيف ما غتخلص عليه والو فابور، ولكن بالنسبة لي غادي تدعمني باش ان شاء الله نستمروا معكم. ما تنساش تابونا في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله.